القراءة المسائية من إنجيل ربنا يسوع المسيح للقديس متى، الفصل الرابع، الآية 12 إلى 25. ولما سمع يسوع أن يوحنا قد أسلم، انصرف إلى الجليل، وترك ناصرة وجاء فسكن في كفرنحوم التي على شاطئ البحر في تخوم زبلون ونفتاليم، ليتم ما قيل بأشعيا النبي القائل: أرض زبلون وأرض نفتاليم، طريق البحر عبر الأردن، جليل الأمم. الشعب الجالس في الظلمة أبصر نورا عظيما، والجالسون في بقعة الموت وظلاله أشرق عليهم نور. ومنذ إذن ابتدأ يسوع يكرز ويقول: توبوا، فقد اقترب ملكوت السماوات. وفيما كان ماشيا على شاطئ بحر الجليل، رأى أخوين، وهما سمعان المدعو بطرس وأندراوس أخوه، يلقيان شبكة في البحر لأنهما كانا صيادين. فقال لهما: هلما ورائي فأجعلكما صيادي الناس. للوقت ترك الشباك وتبعاه. وجاز من هناك فرأى أخوين آخرين، وهما يعقوب بن زبدة ويوحنا أخوه، في سفينة مع أبيهما زبدة يصلحان شباكهما، فدعاهما. وللوقت ترك السفينة وأباهما وتبعاه. وكان يسوع يطوف الجليل كله، يعلم في مجامعهم، ويكرز ببشارة الملكوت، ويشفي كل مرض وكل ضعف في الشعب. فذاع خبره في جميع سوريا، فقدموا إليه كل من كان به سوء من المعذبين بأمراض وأوجاع مختلفة، والذين بهم شياطين، والذين يصرعون في رؤوس الأهلة والمخلعين، فشفاهم. وتبعه جموع كثير من الجليل ومن المدن 10 وأورشليم واليهودية وعبر الأردن.